بلا شك انكم كتشوفوا هذه الحملة اللي كتشنها السلطات المحلية ضد هؤلاء الذين يحتلون الملك العمومي. إلا خممنا شوية مزيان وطرحنا السؤال كنلقاو يعني السلطات المحلية هي نفسها التي شجعت على احتلال الملك العمومي. كيفاش؟ انها ميكات على دوك الناس، على مول الحانوت او التاجر او سميه ما شئت. المهم انه عنده حانوت ديالو، دكان ديالو، متجر ديالو، un local commercial، خرج السلعة على برا بمترو، ب2 مترو، ب3 مترو، واحتل الرصيف، بل احتل الشارع والطريق. المارة ما تيلقاوش منين يدوزوا. وهادشي على عينيك ابن عدي كما تنقولوا. يعني هادشي من شحال هادي. فمول الحانوت لما شاف السلطات ميكا او ميكات لسبب من الاسباب، الامور مشات هكا. اليوم السلطات ناضت.